وحده لا شريك له ولا فريق له ولا مشير له ولا وزير له ولا وزر له ولا عذر له ولا شذر له ولا مثل له ولا مثيل له ولا كفيل له ولا نذيل له ولا خذل له ولا جد له ولا جهد له ولا موت له وحده لا ولد بلد ولد له ولا مولود له وحده في ذاته العليا وبصفاته الكبرى جملة حسنى طوبى في الكائنات وحده بقدرته العليا وبنصرته الكبرى وبيسرته اليسرى في الكائنات وحده متكبرا منفردا مصورا ومنظما مكرما ومعلما وحده بتكبر وتنور وتفرد وتوحد وتشرف وتردد وتلطف وتكبير ذو الجلال وحده بتكبيرة وتنويرا تصويرة وتجزية تجزمة وتجربة وتسلية وتنزمة وتكرمة وحده بتكبر وتفرد بالكمال ثم نشهد أن سيدنا وسندنا مستندنا أميرنا وبشيرنا ونذيرنا حسينا وجميلا وطبيبا وكريما نعيما وشريفا وعليما وحليما محمدا أنورا أطهرا أظهرا أكملا أجملا أحسنا أشرفا محمدا أرضى الخلق وأتقى الخلق أصفى الخلق وأجلى الخلق أعلى الخلق وأرفع الخلق أعلى الخلق وأولى الخلق ومولى الخلق عند الله محمدا ومنورا ومبينا ومعلما محمدا ومكرما ومطهرا محمدا ومعظما ومهترما ومكرما وموقرا في الكائنات نحمد الله نعبده ونسأله ثم نقول له اللهم صل على نبينا محمد حبيبنا محمد وطبيبنا محمد اللهم صل على اسم جسم عظم بزم نظم جزم نظم محمد اصل بصل نسل عدل بدل جزل محمد حسب نسب جذب كسب محمد فضل عدل شرف محمد عین طرف محمد لفظ حرف محمد ادائے قرض محمد شفاء مرض محمد عروج محمد ووجود محمد سجود محمد قیام مقام نظم نظام محمد رکوع وضوء خشوع خضوع سبوع محمد قومت قعدت جلست سجدت محمد اللهم صل على معراج مزاج طبع شرع فرح محمد دعائے حیائے ادائے ردائے لکھائے ادائے محمد وردائے محمد اللهم صل على اصحاب ازواج انوار ادوار اطوار فکر ذکر صبر قلب صبر محمد امر خبر صبر حضر محمد روزت قبر محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأهل محمد جمال محمد وجمال محمد کلام محمد وکلم محمد حکمت نسبت محمد وحکم محمد نعمت محمد ونعم محمد اللهم صل وسلم وبارك وسلم
عليه